L'autoroute يحبسوا. انا شوف شنو يصير في وسط l'autoroute، autoroute 110، يحبسوك في وسط l'autoroute، عباد تجري كيف تاكل، كيفاش تحبس. انا شنو صار لنا احنا؟ ها تعال بلي logique يا عباد، 110 normalement تجري تحبسوها كيكا، logique؟ اللي يعطيكم الاوامر ما تنجموش تقولوا له راهي غلطه كبيره. Autoroute 110، في وسط l'autoroute، راهو ما نعرفش انا ça relève de شنو، compétence، incompétence، تعرفوا شنو يصير ما يصيرش، ما نعرفش انا. انا ماذا بيا تفسروا لي en fait، انا ماذا بيا تفسروا لي كي تجي الواحد في وسط autoroute وتحبسوا يتعدى يجري. خاطر ما نجمش يحبس، وين باش خاطر ما يحبس؟ نجمش يحبس، خاطر ماهوش impossible يحبس واحد في 110، يحبس لك impossible، impossible، impossible. اوزن اوزن اوزن، 110. اي من بعيد، انا ما جيتونيش من بعيد، ما جيتنيش في وسط الكياس في العباد. وين جيت هذيا؟ وين ريتها؟ عمري لا ريت بوليسيه حبسوا عباد في وسط l'autoroute، عمري لا ريت النوع هذا في وسط l'autoroute حبسوا العباد. وين تصير هذه؟ فانا بلاد، فانا بلاد تصير تحبسوا عباد في وسط l'autoroute في عقاب الليل؟ تحبسوا العباد في وسط l'autoroute، مجرمين، عندنا drogue، عندنا حاجه، تحبسوا فينا كيك، علاش؟ علاش تخلي يولي مرمدين الدنيا والدنيا قلبين وتحبسوا فينا نحن؟ علاش؟ علاش؟ عيلة مرأة تسوق وعيلة. اللي مرمدين تعرفوهم انتم، تعرفوهم اللي مرمدين الدنيا وقلبين احنا الدنيا. نعرفوهم واحنا ما تعرفوهم. والله نشوف des comportements. عندك موضوع معين او شي يجوا الحواس يعاينوا، شي يجي رئيس. بالحق يحبسوا العباد على طريقة قطاع طرق، تقول عليه قطاع طرق هكاكا، يجيك في وسط الكياس، في وسط autoroute، والناس تجري 110 ويحبسك هكاكا brusquement من غير انذار، من غير تحذير، لا حتى شيء. بالحق قطاع طرق مش بوليسية.